خويا العزيز، بدينا من ال zéro والحمد لله درك رانا 1233 اخ واخت. يعني نعم يا خوتي، بمناسبة هذا ال1000 متابع décidé ندير فقرة الاسئلة، قول لي السؤال تاعك وانا نجاوب عليه. ولكن كي شفت الاسئلة انا خلعت، jamais شفت اسئلة كيما هاك، ماشي فوق 18 سنة، فوق 70 سنة. بصح انا تجيني عادي، بصح درك جيت نجاوب عليهم كامل. بصح قبل ما ندخلو شريكي العزيز، هذا فقرة راح نديروها كل سيمانة ولا شهر، يعني لا بغيت تشارك دخل الانستا تاعي وسجل، وان شاء الله تبقى معنا العريان. مشي بدون اطالة للفيديو، ما تنساش دير abonner و like شريكي العزيز، وهي الفيديو. نبداو بالسؤال الاول، شنو هو المحتوى تاعك؟ يا خويا والله ما على بالي اسم المحتوى تاعي، سقسيت ChatGPT لقيته يخرط عليا. المهم المحتوى تاعي نهضر على حاجة شابه وحلوه، المهم تجي في بالي نديرها وهذيك هي، المهم تكون شابه وهذيك هي. نروح للسؤال الثاني، قال لك تصنع محتوى بال PC او الهاتف؟ هي الصراحة نخدم بالهاتف والتطبيق VN، اظن ذلك ان سوف احولها الى PC. هذا خوتي اللغة الفصحى، انا هو الشاعر خورطيسوس سلوفيكوس، أو انا normalement نخدم مع الفلسفة وهذوك اينشتاين. والله خوتي، المهم نقدم خويا بال iPhone 7، صاي خويا نخدم iPhone 7، ويعني شريكي بزاف نتعب فيه، يعني ان شاء الله التعب تاعي ما يروحش باطل وكاع. يعني مش عارف على ال iPhone يبغوا الثلاجة البارده، مش عارف كاع علاش فيهم هذا المشكل، والله ما على بالي، خاطر كان يقول لك باطل، الله اعلم. المهم iPhone يحمى بزاف، المهم بدون توسوس، سمحوا لي على هذا الكلام الجميل. نروح السؤال الثالث، قال لك علاه انت artiste؟ شريكي انت وين شفتني artiste وكاع؟ وين شفتني يعني بعد توسويس ولا كيف artiste وكاع؟ بصح والله سؤال زعما في نفس السؤال وقت جاوب، يعني شريكي الله يحفظك ان شاء الله، هو سين تاعنا بوبون ديالي، يعني بزاف عليك، يعني شوية حلبها. المهم الله يحفظك و merci beaucoup. فين كتسكن؟ هذا باين مروكي شيري، باين شيري وشيري وشيري. يعني نقول لك خويا شكرا التقدير خواتنا المغرب، والله نتوما خاوتنا وحبابنا وجوارينا ووالدينا وامهاتنا. باش قلعت نتفش خوتي شوية، المهم ما عليناش. والله المهم قال لك وين تسكن؟ انا خويا نسكن في الجزائر، يعني ولاية سيدي بلعباس العزيز، معناتها الجزائر بلد المليار شيء، مليار ولا نص المليار، ايه نص، مش عارف الله اعلم. المهم صح ولا الخاطئ الله اعلم. المهم خويا مرحبا بك عندنا، وان شاء الله تكون اخ واخت هذه. المهم على باليش est-ce que راني نتفش ولا لا، ما على باليش والله ما على بالي راني نهضر. المهم عطيتوني اسئلة راني نجاوب عليهم كيما نعرف، ما على بالي. المهم راني كاتب والو، راني نهضر هاك على الزهر. نروح للسؤال الخامس، قلت لك مك هنا الاخت شوية، هنا الاخت لطيفة ولا مش عارف، هنا خوتي فوتي حدودك، والله هنا فوتي حدودك هذا اللازم، يعني هنا دخلتي للعائلة الكريمة، يعني دخلتي ال carré 18، ها والله. يعني غير نقول لك اسم الام وكاع، يعني لو كان سقسيتيني اسم الاب normal، يعني عادي نتقبلوها وكاع، يعني راجل، ولكن دخلتي لاسم الام وكاع دخلتي يعني دار direct، يعني نختي نقول لك الله يهديك. ها والله شريكتي الله يهديك، هذا سؤال طرحوه، ها والله بالعمية بتخرجوا واحد من رحمة ربي، يعني والله ما هو سؤال، ليس له سؤال، قصدي ليس له جواب. الهضرة تلفتيها لي جدك، الهضرة وتلفتيها لي. السؤال السادس، قال لك وسائل اللي تخدم بيهم فيديوهات مليحة ولا ضعيفة؟ يعني الصراحة خويا نخدم VN، تطبيق VN، وبزاف شباب يعني ما يغبني ما والو، خاطرش CapCut، يعني تقعد تظهر العلامة المائية في ال iPhone، فهمني حشيري. المهم ان شاء الله يكون عجبكم هذا المحتوى، يعني صح نقدم محتوى ونتعب فيه وان شاء الله يعجبكم. والسؤال السابع، بزاف اسئلة اللي جاتك تحسب راني قناة الجزيرة يطرحوا عليا اسئلة. المهم ما علينا، الشيخ صار فيكم. اي قصة تحسها انها عجبتك؟ يعني صراحة بدون اطالة وبدون تخمام، اميرة وغول، يعني بدون ما ندخل في التفاصيل ونحكي لكم كيف صرات وكاع، يعني نحسها واقعية، يعني بالتالي تهضرنا على الحياة اللي رانا فيها. الأميرة هي البنت والغول حنا هو يعني الراجل. ها والله المهم ما علينا بدون إطالة، المهم بلا ندخلوا في التفاصيل. هذا قال لي كم عمرك، هو وهذا وهادي وهادي وهادو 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 كاع، يعني نفس السؤال. يعني خويا العزيز ولا أخت كريمة عندي 20 سنة. هذا قال لي ما هدفك، يعني هدف الحياة هو رضاية الوالدين هي قبل كل شيء، والزوجة يعني يعجب المحتوى تاعي كامل الناس اللي كيفكم. الأخ يقول هل قمت بتجربة رياضية متطرفة أو تقليدية، وما هي أفضل نصيحة أنك استسلمتها ومن أعطاك إياها؟ سؤال شباب صراحة، يعني سؤال عجبني بزاف، يعني في مكانه، و يعني حاسس روحي كالصحفي بصراحة. ها والله يعني المهم ما عليناش، نجاوب الأخ الكريم ولا الأخت الكريمة اللي جاوبتني هذا السؤال. هي التجربة هي صراحة يعني قصة ماشي تجربة، يعني خاطر كنت نتمشى لقيت طلابة، لقيتها دراهم، يعني بدراهمنا معناتها 2000، قال 5 درهم ولا 3 درهم ولا المهم كل واحد وحساب الدولة تاعه. المهم حنا 2000 معناتها 20 دينار، صاي فهمتوني خوتي. أي كي مديتها لها قاستها لي معناتها رماتها لي معناتها قلت لي هاكا، أيوا كي ضرب قالت لي نطلب عليك، يعني ضرب انت روح دير الخير في العرب. ها والله خوتي، يعني نصيحة من عندي، يعني ما تمدولهمش هادو صحاب الطلابة، يعني كي تنويها نويها من عند قلبك، يعني كي تعطيها لها عطيها لها من قلبك، يعني لقاستها لك بينها وبين ربي. والله النصيحة يا خوتي هي ما تتبعش تلك الخطة، واللي عطاها لي هي الأب تاعي إن شاء الله ربي يحفظه، يعني النصيحة في القمة. السبب اللي خلاك تبدا المحتوى هو أني الصراحة نحب المونتاج، وعليها فتحت قناة، يعني صراحة نحب المونتاج بزاف عليها فتحت قناة. يعني إذا نجحت صح ولا ما نجحتش ما عليش، المهم دير القيمة تاعكم تاع المشاهد هي الصراحة. شيء تود تحقيقه في السنة المقبلة، هو الصراحة أي واحد يتمناه، هي الأولى رضاية الوالدين، والزوجة وصول قناة 10,000 أخ ولا أخت، يعني فقط صراحة يعني 5000 ولا 10,000، يعني الصراحة الحلم تاعي يعني باقي. من أي بلد أنت؟ يعني هذا السؤال راه يدور بزاف، يعني صراحة راهم كامل يسقسوني، خصوصا خواتنا المغرب ولا تونس. يعني صراحة خويا العزيز ولا أخت الكريمة، يعني أنا من بلد الجزائر معناها مليار شهيد. كم عمرك؟ أين تسكن؟ وفين كتقرا دابا؟ يعني صراحة خويا قلت لهم عمر تاعي 20 سنة. أين تسكن؟ نسكن في الجزائر ولاية سيدي بلعباس. وفين كتقرا دابا؟ يعني نقرا في الثانوية. صاي خويا العزيز، المهم مرحبا بك. بتحب متابعينك؟ أكيد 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 أكيد. صراحة هذه سؤال مفروغ من أمره، يعني صح، يعني كيف نفهمك، يعني المتابعين هما اللي خلوك تنشر دائما، يعني هما اللي يعطوك التحفيزات، وإن شاء الله ربي يطول في عمرهم وربي يحفظ لهم والديهم إن شاء الله. سمحوا لي هذا التقطيع تاع الكلمات وكاع، يعني مانيش كاتب السكريبت، راني كاتب في الورقة، يعني صراحة راني نهضر هكا، معناتها راني جاوب، يعني كاتب الأسئلة تاعكم في ورقة ونجاوب عليهم كامل، يعني إن شاء الله تقبلوا الاعتذار تاعي. علاه ما تبينش وجهك؟ صراحة الأخت هذا سؤال شباب صراحة والله، يعني صراحة قلت نوصل 5000 مشترك ولا 10,000 مشترك نوري وجهي صراحة، وأقسم لكم بالله غير نوري وجهي. صاي خوتي، وإن شاء الله ينال إعجابكم هذا المحتوى تاعي، باقي نقدر نوجه وجهي. هذا الأخ قال لي عندي مشكل ماشي سؤال. تفضل أخي العزيز، تفضل لك الحرية والكلام. قال لي هو كذبت على بابا، قصده كذبت صراحة، يعني كذبت على بابا وقلت له باللي ديت 12، يعني 12 معدل، وأنا ديت 7 ودوبليت، يعني كررت سنة. ممكن حل؟ خويا العزيز صراحة انتحر ولا قتل روحك، ها والله، ولا عمي عينك باه ما يديروا لك والو، ها والله هذا هو الحل تاعك، ولا هرب. نضحك مع خويا، يعني صراحة عادي يقول باباك ديت المعدل تاعي، يعطيك جوج سقلات وصاي وتشبع، ها والله خويا. ولا عياذ بالله، عياذ بالله، عياذ بالله، والعياذ بالله. حنا في خاطينا هاد الصوالح، عياذ بالله، ان شاء الله حتى واحد ما ربي يتبلاهم به. ها والله حنا صلاتنا وطاعة الوالدين jamais نتكيفون، jamais نخلطو هذا الطريق على الطرح أسئلة كيما تاع التفيش ولا لا حول ولا قوة إلا بالله. ما هو أغرب حلم رأيته؟ يعني ما تضحكوش الصراحة خوتي، حلم يعني أي واحد يتمناه زعما، يعني نوم تروحي حمامة، نهضر على الدول كامل، يعني نوم تروحي حمامة ودرت كاع الدول، مثلا اسبانيا، فرنسا، امريكا، يعني درتهم كاع صراحة، يعني ما تضحكوش. هل قمت بتحدي رياضي صعب؟ صراحة باينة، يعني هي قصة ماشي تحدي. يعني طلعت نقلع العنب من واحد الدار وطحت على وجهي. صاي خوتي، هذه مصيبة تاع الصح، يعني اي واحد ما نتمناها. الصراحة والله اسئلة الله يبارك، يعني في القمه، يعني الله يبارك، يعني ان شاء الله ينال اعجابكم هذا المحتوى. خاوتي والله اسئلة جد الله يبارك، قسما بالله عجبتني الصراحه، يعني كاين لي اسئلة تاعهم جذابة، وكاين لي يعني الصراحة اسئلة تاعهم كامل عجبوني، وان شاء الله نكونوا نبقوا في هذا المنوال. انت الصراحة يعني كل سيمانه ولا سيمانتين نديروا هذا story، ودونا اقتراحات تاعكم ولا اسئلة تاعكم، وان شاء الله نجاوب عليهم كامل. ان شاء الله تكون عجبكم هذه السلسله، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. يعني لا عجبتكم السلسلة ان شاء الله قولوا لي ونعاود نديرها كل يوم ولا كل سيمانه ولا كل شهر ولا كما تحبوا نتوما، يعني كتبوا لي في التعليقات. وان شاء الله نقول لكم هنا وصلنا نهاية هذا المقطع، يعني ما تنساش دير abonner و j'aime، ووصلونا هذا الفيديو 100 j'aime فقط، يعني وصلوه الناس الله باين ينتشر. وان شاء الله تكون عجبتكم السلسله، وتهلاو في الوالدين وتهلاو في رسانكم، واخر كلام سلام.